في البصرة أول شي يحضنك هو الإحساس، روح المكان تحيط بيك أول ما توصل. الهوا هنا يحمل ذاكرة البيوت القديمة وأصوات الأزقة اللي ما تغير هالسنين، وجوه مألوفة، ضحكات عفوية، وكل نفس يحمل دفو مكان يشبه البيت. رحلتنا للبصرة كانت مثل عود بصراوي، نغمته تطرب الروح، ومثل نسمات شط العرب وناسه كانت خفيفة على القلب. والأهوار إلها قصة ثانية. عمو نحب نشكركم لأنه أنتم دائما تدعمون السياحة، ومن عندنا حبينا نهديكم هدية كلش بسيطة. أهلا ومرحبا، هلا بك. الله يسلمك. سكون يحيط المكان، حارة حارة، جمال غروب الشمس وانت تشوف الجاموس يعبر الماي بهدوء. اشيل الحمل منك لا يوقف علي. من الضحكات المشتركة ومن الملعب إلى الحقول، إلى الإحساس إننا ننتمي لبعض. جيب الكاس خلاص، رفعت راسك. Good job. البصرة تجمع الناس بدون ما تحاول.